السلام عليكم. في الكور ديال اليوم غنهضروا على سكوب تشين، ولكن قبل ما نهضروا على سكوب تشين غادي نحاولوا نعطيو شي حاجه قريبه للواقع ديالنا. لنفرض انك كاين انت وخوك ولا انت وختك في الدار. خوك ديما كيشري حوايج ناضيين وانت ديما محمر فيهم، ولكن قبل ما تمشي تاخد شي واحد كتسول راسك واحد السؤال: واش من حقي ولا واش من الممكن انني نلبس هاد التريكو هذا نخرج به؟ واش من حقي ناخد هاد التريكو هذا نضرب بها تصويره ونرجعو ليه؟ هادشي اللي كيدير سكوب تشين ديالنا هنايا. سكوب تشين كيحاول يجاوبك على هاد السؤال هذا: وير، ماشي واش يمكن، ولكن وير، فين عندي الحق ناخد واحد الفاريبل نستخدمها؟ هذا هو السؤال اللي كيجاوبنا عليه. وهاد سكوب تشين هذا امتى كيتكريا ولا كسيفاش سكوب من هاد جوج اسئله غنخليهم للاخر د الفيديو. نحاولوا نفهموا النقطه الاولى. باش نفهموا النقطه الاولى اجي سيدي ولا جلاله نحلوا واحد الدوكيمون ديالنا هنايا. هاد الدوكيمون هذا شنو غادي نديرو فيه؟ اول حاجه غنكريو واحد الفاريابل غنسميها مثلا ا، وغادي نديرو فيها الفال نكتبو فيها هلو مثلا، هلو بحال هكا. غنكري واحد فونكسيون غنسميها first، فوالا كوم سا. وغندير كونسول بوان لوغ دو ا، ولكن ما يتافيشي ليا والو لحقاش باقي ما انفوكيتهاش، يعني باقي ما عيطتش عليها. اين فوا غنعيط عليها غي افيشي ليا ا. من هنا كنستنتجو انه يمكن لي ندخل واحد الفاريابل اللي كاينه في الجلوبال سكوب. هذه فين كاينه؟ في الجلوبال سكوب، يعني عندي الحق ندخل ليها. ولكن الا جيت كريت واحد الفاريابل واحد اخر وعطيتها نفس السميه اللي هي ا، غنسميها مثلا نديرو فيها بحال هكا: وفين العشير. فين العشير؟ إذا لاحظنا أن هاد الأ هادي ولات فيها وفين العشير. علاش؟ لحقاش كيقول لينا هاد السكوب هذا أول حاجة كيدير كيمشي يقلب على هاد الفاريابل أ واش عنده هو في السكوب ديالو، عاد كيمشي يقلب عليها واش كاينه على برا. بما أن هادي عنده يعني غيطبع هادي اللي عنده، ما يطبعش هادي اللي كاينه على برا. واخا نكري واحد الفاريابل بي نخليوها كما كانت، وهذه غنسميوها مثلا بي كوم سا. ووسط من هاد الفونكسيون هادي غنكري فونكسيون واحده اخرى وغادي نسميها مثلا سكند، سي سكند بحال هكا. فوالا. وهذه غنديكلاري فيها واحد الفاريابل سي، وغادي نديرو فيها مثلا بالسبليونيه ولا باليابانيه كونيتشوا ولا شي لعيبه بحال هكا. المهم ماشي سخنه. هاد السكند هادي غنعيط ليها ولا غنانفوكيها وسط من هاد الفيرست. فوالا وسط من الفيرست. وهنا غادي نحاول كونسول بون لوغ ديال ا. اول حاجه هادي شنو غدير؟ غتقلب في السكوب ديالها واش يمكن ليها تاكسيدي لأ. لا، ما كايناش شي حاجه سميتها هنا ا. غطلع طلع حتى لهنا. واش كاينه شي حاجه سميتها ا؟ لا، ما كايناش. يعني شنو غتامبريمي لينا ولا شنو غتبين لينا؟ هلو اللي هي كاينه هنا. يعني الا كانت عندي شي فاريابل واحده اخرى هنا ا فيها مثلا ما كنعرفش كيف نكوني شوا بحال هكا، واخا 100% ما كتكتبش بحال هكا، هي اللي غتافيشا لحقاش كاينه في سكوب اللي كبر منها، يعني ما تحتاج تطلع حتى لهادي وتافيشيها. فوالا نحيدو هادي. دابا غنخرجو من هاد السكوب هذا ديال الفيرست وغنجيو نكريو واحد الفونكسيون واحده اخرى اللي غنسميها سيرد.
فوالا وغنديرو بحال هكا كونسول بوان لوغ ديال ا. الا درنا كونسول بوان لوغ ديال ا بطبيعه الحال غتافيشي ليا هادي. واخا هنا اجي سيدي غادي نديكلاري واحد الفاريابل دي نحييهم تحيه الاسلام السلام بحال هكا ونجيو نعيطو ليها وسط سكند. غندير بحال هكا سير وغنعيط ليها. مني عيطت ليها ما دارت والو مي غندير بحال هكا كونسول عفوا مشكله في الكلافي ماشي مشكل كونسول بون لوغ ديال دي اللي هي السلام. ولكن انا بغيت نعيط على السي. فوالا مني غنبغي نعيط على السي غنجي لهنا وغنكتب السي. شنو الميساج اللي عطاني ان كاتش ريفيرنس ايرور سي از نوت ديفايند. علاش خاصنا نفرقوا ما بين كرياسيون ديال الفونكسيون او لا ديكلاراسيون ديال الفونكسيون وما بين لابيل اللي كنقولوا ليها انفوك. انا هنا شنو عندي الانفوك. فوالا مني كندير الانفوك غادي نمشي نقلب على الديكلاراسيون غيجي لهنا غيقول واش عندي شي فاريابل سميتها سي ما كايناش. واخا غادي نمشي نشوف السكوب اللي كاين كبر منه. شنو السكوب اللي كبر منه؟ ماشي هو هذا، هو هذا عندني غير الأ. يعني هو هنا ما عارفش شي حاجه سميتها سي. الا يبغي امبريمي سي شنو خاصو يدير؟ خاصني ندوزها ليه كون بارامتر وندير بحال هكا عاد باش غي افيشيها ليا. فوالا يعني من هنا نكونوا عرفنا شنو هما لي سكوب اللي يمكن ليا ندخل ليهم او لا شنو هما السكوب اللي من حقي انني نتعامل معاهم. هما دي سكوب اللي كيكونوا كبر مني. نرجعوا لهاد الدياغرام اللي عندنا. قلنا ان السكوبين كيجاوب لينا على الكاستيون ديال وير وي كان اكسس سيرتين فاريبل. كنظن ان هذه واضحه. وثاني حاجه اللي خاصكم تكونوا تستنتجوها نتوما انه كل سكوب ولا كل فونكسيون جديده كتكري ليا واحد السكوب جديد اللي هي هذه. each new function creates a scope. The space in which the variables it defines are accessible. هذه هي واضحة. ندوزو lexical scoping. A function that is lexically within another function. واخا إلا رجعنا لهاد ليكزومبل هاد الفونكسيون بما أنها كاينة وسط من هاد الفونكسيون واحدة أخرى فونكسيون وسط من فونكسيون هاد لو تيرم كيتسمى lexical scoping لحقاش هاد الفونكسيون سكند عندها لاكسي الفاريابل بي ولكن الفاريابل هاد فيرست هادي ما عندهاش لاكسي للسي. الا جينا درنا هنايا كونسول بون لوغ ديال سي ما يمكنش لحقاش كاينه في واحد العالم اخر ماشي العالم ديالها. فوالا ليكسيكال سكوبين كنكونو حتى هو فهمناه. باش نساليو هاد الفيديو هذا اجي نشوفو واحد البريزونطاسيون ديجا موجدها تقريبا تسناوها تشارجا تقريبا نفس ديك الكود اللي كتبت لكم دابا. المهم ماشي مشكل عندي مشكل في الكونيكسيون دابا. عندنا هاد الكود هذا اول حاجه كيدير هاد الكود هذا هي كيكري لينا واحد السكوب كيتسمى الجلوبال سكوب اللي هو الفي او جلوبال كيتسمى اللي كاين وسط من الفي او جلوبال الفاريبل اوبجيكت وعندنا سكوب جلوبال سكوب. ثاني حاجه هذا الكود هذا شنو غادي يدير غيكري لينا واحد سكوب واحد اخر اللي فيه الفي او 1 والفي او 2 والفي او جلوبال. الفي او شنو قلنا هو الفاريبل اوبجيكت اللي كيكونوا مديكلارين اللي كيكونوا فيهم ديكلارين لي فاريابل ديالنا ولي فونكسيون ديالنا. يعني ان اي حاجه كاينه وسط من هاد الفيرست هذا عندها الحق تدخل الفي او جلوبال والفي او 1 اللي هو ديال الفيرست. وعندنا واحد السكند اللي هو هذا اللي غيكون عنده الحق انه يدخل اي حاجه كاينه هنا زائد اي حاجه كاينه في الفي او 1 اللي هي هنا
زائد اي حاجه اللي كتكون في الفي او جلوبال اللي هي هذه هنايا. نتمنى ان الفكره تكون واضحه. اخر حاجه عندنا في هذا الفيديو هذا خصنا نعرفوا نفرقوا ما بين الاكزيكيوشن ستاك وما بين سكوب تشين. الجلوبال اكزيكيوشن ستاك كنا هضرنا عليه في الفيديوهات الاولين، الا كنتي باقي ما فهمتيش غير سير عاود راجعو راه ساهل. هنا قال لنا order in which function are called. شكون هي اول فونكسيون عندي تعيط ليها؟ ديما هي الجلوبال، وثاني وحده تعيط ليها هي الفيرست، هي وحنا غاديين بحال هكا. هذا كيتسمى الاكزيكيوشن ستاك. الاكزيكيوشن ستاك هو النقيض، هو العكس تماما ديال سكوب تشين. هذا كيتسمى الاوردر in which function are written lexically، كيفاش ولا فين تكتبوا داك لي فونكسيون. الا لاحظتوا هذه راها اول وحده تعيط عليها هنا، لكن هي اخر وحده كاينه هنايا. يعني سكوب تشين هو العكس ديال اكزيكيوشن ستاك. ولا لاحظتوا ان هاد الجلوبال سكوب هذا راه خارج، يعني هنا السكوب ديال الفيرست عنده الحق انه يدخل ديال الجلوبال، وديال السكوند عنده الحق انه يدخل الفيرست والجلوبال، بينما الثيرد عنده الحق انه فقط يدخل عند الجلوبال. الكور ديالنا ديال اليوم غيكون ساعة، نتلاقاو في الفيديو الجاي.